درسنا لهذا اليوم يتركز على معرفة الارتباط بين فولتية الشحن وأمبير الشحن للبطاريات، سواء كانت بطارية سيارة أو بطارية ليثيوم. في الدرس الأول قمنا بحساب مساحة القلب الحديدي وعدد لفات الملف الرئيسي ومساحة مقطع سلك الملف الرئيسي. وفي الدرس الثاني قمنا بحساب عدد لفات ومساحة مقطع سلك الملف الثانوي الأول والملف الثانوي الثاني. أعزائي، سوف نقوم بقياس فولتيات الملف الثانوي الأول. وكانت الفولتيات عند التصميم: رقم 1 10 فولت، رقم 2 12 فولت، ثم 14.4 14.8 فولت اي سي. أعزائي، هذا الرقم 1 10 فولت وأمامكم 9.89 قريب جدا من التصميم. أعزائي، هذا رقم 2 12 فولت 11.86 وهو قريب أيضا من ال 12 فولت. أعزائي، هذا رقم 3 14 فولت 13.89. أعزائي، رقم 4 وهنا 14.4 وهنا 14.2. رقم 5 أعزائي 14.66. أعزائي، جميع القراءات للأي سي قريبة جدا مما صممنا عليه شاحن البطارية. أعزائي، سوف نفحص الفولتيات الأي سي للملف الثانوي الثاني. هنا 3.3 فولت، 4 فولت، 4.7، 5.1 فولت اي سي. رقم 1 3.3 في التصميم، 3.17 في الواقع، قريب جدا. رقم 2 4 فولت 3.96، قريب جدا جدا. وهذا رقم 3 أعزائي 4.7 وهنا 4.76، والفرق بسيط جدا جدا وهو قريب. أما رقم 4 المفروض تكون 5.1 وأعزائي 5.16. وكذلك هنا القراءات قريبة جدا من الواقع. أعزائي، هذا البريدج دايود عملت له مشتت بسيط جدا. هذا البريدج يدخل المتناوب من هنا ويخرج الموجب من هنا ويخرج السالب من هنا، وسوف أثبته هنا. وهذا الآخر سوف أثبته هنا. عزيزي، سوف يكون خروج الفولتي الاي سي من هذين السلكين. وهذا رقم الصفر من الملف يربط مع أحد أطراف دخول المتناوب للبريدج دايود، وكذلك هذا البريدج دايود نفس الأمر. عزيزي، هذا طرف الاي سي المغذي للبريدج دايود. سوف أثبت به برغي كما في الرسم أمامكم، وسوف أثبت براغي بالأطراف الخارجة من الملف الثانوي التي رقمناها سابقا: 1 2 3 4 5. عندما توصل هكذا يكون على الشحن البطيء، وهكذا على الشحن العادي، وهذا على الشحن السريع، وهكذا. أعزائي، سوف أعمل هذه الفكرة هنا وهنا بسبب أنه لا يتوفر لدي مفتاح تحويل خاص. أعزائي، وهذه الفكرة: الشحن البطيء، الشحن الاعتيادي، والشحن السريع، واللفة الواحدة واللفة الواحدة. وهذه كذلك. أعزائي، من هنا انظر الأرقام. أعزائي، وفرت لي الكثير من الوقت. وهذا أعزائي الذي يغذي البريدج دايود، وهذا كذلك. أعزائي، وأمر آخر: هذه للتهوية مباشرة أمام المشتت الذي شرحته لكم. الآن أعزائي، هذه فولتيات الدي سي النظرية التي صممنا عليها المحول. الرقم 1 المفروض 9 والنتيجة 9.2، قريبة جدا. وهنا المفروض 11، والقراءة أمامكم تكاد أن تكون هي نفسها. والدرجة الثالثة الشحن السريع المفروض 12.6 والقراءة 12.8، والفرق بسيط جدا. الدرجة الأخرى القراءة أمامكم، والدرجة الأخيرة
القراءة أمامكم. أعزائي تذكرون ما صممنا عليه الملف الثانوي والثاني. أعزائي الآن نقارن النظري بالعملي. المفروض 3 فولت والقراءة 2.7 قريبة جدا، وهنا المفروض 3.6 والقراءة أمامكم نفسها، وهنا المفروض 4.2 والقراءة 4.3 قريبة جدا جدا جدا، وهنا الأخيرة المفروض 4.5 والقراءة 4.7 وهي قريبة، ويتضح أن كل القراءات قريبة جدا جدا أعزائي. يتبقى لدينا أن نتعرف على العلاقة بين فولتية الشحن وتيار الشحن. أعزائي هذه 15 بطارية مربوطة على التوازي متروكة لفترة طويلة جدا. انظر إلى فولتيتها عزيزي 1.5 فولت. وهنا عندما أؤكد لكم إننا نحتاج إلى الشحن البطيء فإننا نحتاجها لهكذا بطاريات لكي لا تتلف، وتتلف البطاريات المتروكة عند أغلبكم بسبب سوء الشحن أعزائي. وهذا قارئ للتيار DC. انتبه عزيزي إلى التيار، والتيار 2.3 أمبير. انتبه عزيزي، عندما أضيف بعض البطاريات يرتفع التيار، وعندما أفصل بعض البطاريات ينخفض التيار، لأن هذا التيار يقسم على مجموع البطاريات، طبعا ليس بالتساوي لأنها غير متساوية في مقدار هبوطها. انتبه عزيزي على العلاقة بين فولتية الشحن وتيار الشحن. هنا تيار الشحن البطيء، تذكرون الفولتية أعزائي، وهنا الهبوط بسبب أن البطاريات كانت متروكة لفترة طويلة، وتيار الشحن البطيء 2.3 أمبير. أما تيار الشحن الاعتيادي ذي الفولتية 3.6 انظر عزيزي 4 أمبير، واعتبرها كبيرة على بطاريات كانت متروكة. أما الشحن السريع ذي الفولتية 4.5 فهو 7.5 أمبير أعزائي، لذلك أبقيها على الشحن البطيء. أعزائي إن تركت البطاريات على الشحن البطيء لفترة من الزمن إلى أن يهبط تيار الشحن إلى أقل من 1 أمبير وأردت أن أشحنها على الشحن المتوسط، فإني لن أجد 4 أمبير، سوف أجده أقل من ذلك بكثير. سوف أقوم بشحن بطارية السيارة على الملف الثانوي الأول، وبنفس الوقت الآن بطاريات الليثيوم المربوطة على التوازي مستمر بشحنها على الملف الثانوي الثاني. وقد وضعت جهاز قراءة التيار ليقرأ تيار شحن بطارية السيارة. للأسف أعزائي الإنارة كانت مباشرة على شاشة الفولتميتر بدون أن أنتبه. الشحن البطيء تقريبا 1.25 أمبير، هو بطيء جدا، والفولتية 12.3. أما الشحن الاعتيادي التيار 5 أمبير تقريبا، والشحن السريع انظر عزيزي 10 أمبير، والفولتية 13.6. وقيمة 10 أمبير كبيرة أعزائي بسبب أني استعملت طاقة البطارية كلها ولم أقم بشحنها. بقي لدينا أمر واحد أعزائي وينتهي هذا الدرس العملي، وهو أن نقوم بقراءة فولتية وتيار الشحن في بطاريات الليثيوم المربوطة على التوالي. أعزائي الآن نبدأ بالشحن. انظر عزيزي 2 أمبير، طبعا تقسيم 7 لكي يكون لدينا تيار 3 بطاريات ليثيوم على التوالي، والشحن العادي تقريبا 6 أمبير، وهذا كبير أعزائي. وكما ذكرت لكم سابقا يجب أن تترك على الشحن البطيء إلى أن يصل التيار لأقل من 1 أمبير، ثم أعود لشحنها على الشحن الاعتيادي. لن أجد 6 أمبير أعزائي، سوف أجدها أقل بكثير. وإلى هنا نأتي إلى نهاية درسنا لهذا اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله.